السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي افضل الاحوال ان شاء الله. اليوم جايبه لكم واحد الموديلات غزالين كيحمقوا من القفطان المغربي العصري. كنتمنى على ان هاد الموديلات هادو ينالوا اعجابكم. فاللي اول مرة غادي يشوف القناة ديالي ما ينساش الضغط على زر like ويبارطاجي فيديو مع الصديقات ديالو، وكذلك يشارك في القناة باش ان شاء الله القناة تزيد تكبر ان شاء الله. فالمهم اليوم ان شاء الله اختاريت لكم واحد الموديلات غزالين من القفطان المغربي العصري، موديلات جديدة اخر ما كاين في السوق، موديلات تتهبل. كنتمنى على ان هاد التشكيلة هذه تنال اعجابكم. كيف ما لاحظتوا على انني الالوان اللي حاولت اني نختار لكم اليوم الوان اللي هي غامقه شي شوية، فيها الوان جريئة، الوان غزاله، كذلك الطرز اللي فيها طرز غزال كيحمق، تنبات كذلك حتى هو تنبات كيحمق. كيف ما كتشوفوا هذا الموديل هذا باللون الثوب، اللون ديالو ابيض، منبت بالاحجار. شوفوا التنبات ديالو كيف جاي، التصميم ديال هذا القفطان هذا كيف عامل، جاي تنبات فيه من التحت كذلك من القدام. هذا القفطان هذا كي كتلاحظوا اختاروا جوج ديال الالوان، اللون الشيبي واللون الاسود، دايرين له التنبات من الفوق كي كتلاحظوا التنبات بالعقيق من الفوق، وكذلك حتى في الحزام ديالو. هذا الموديل هذا نفس داك الموديل اللي فات، كيبقى الاختلاف فقط في الالوان. هذا الزرق مع ال orange، داك اللي فات الزرق مع الكحل او الشيبي مع الكحل. كتلاحظوا الموديل ديالو زوين غزال، التصميم ديالو كذلك رائع. شوفوا التنبات جاي من اليدين. هنايا كاين هذا الموديل هذا الثوب كي لاحظتوا الثوب كذلك الطرز بالصقلي الحر، كي كتلاحظوا الخدمة مشارجيه شي شوية، العقاد هابطين حتى لتحت، جايين من ال col حتى لتحت. كتلاحظوا الخدمة ديالو، خدمة اللي هي غزاله كتحمق، كذلك حتى التصميم ديالو زوين. كي كتلاحظوا هذا مطروز بالصقل الحر، كذلك منبت بالاحجار. العقاد دائما موجودين في القفطان المغربي العصري. كيلاحظوا التصميم ديالو، التصميم حتى هو خرافي غزال كيحمق. هذا الموديل هذا كي لاحظتوا على ان داك الموديلات اللي فاتوا راه نفس الموديل، كيبقى اختلاف فقط في الالوان. حاولوا على ان هذا القفطان هذا داروا فيه اللون ال rose وكذلك اللون ال gris، جايين الوان متناسقين صراحة، الوان زوينة كتحمق. كي كتلاحظوا هذا الموديل هذا منبت بالاحجار، كذلك مطروز بالصقل الحر، الطرزه جاية في القدام، جاية في اليدين، الخدمة ديالو غزاله. كي كتلاحظوا هذا الموديل هذا حتى هو غزال كيحمق. فما تنسوش تكتبوا لي في التعاليق اش من موديل عجبكم في هاد الموديلات ديال القفطان المغربي العصري. صراحة دائما كنحاول على انني نختار لكم تشكيله تكون مثيرة، تشكيله تكون غزاله، دائما كنكون حريصة على هاد المسالة هذه. كتلاحظوا هاد القفطان هذا اللون ديالو كذلك التنبات اللي فيه غزال، منبت بالاحجار وبالعقيق. كنتمنى الفيديو ينال اعجابكم.